في ساحة المعركة الروسية الأوكرانية الحالية، يتم تحديد النصر أو الهزيمة من خلال قوة النيران الثقيلة. وتخطط الولايات المتحدة لدعم أوكرانيا بالمدفعية الصاروخية هيماس بعيدة المدى. وسلمت بولندا 18 مدافع هاوتزر ذاتية الدفع من طراز كليبو إلى أوكرانيا. اليوم للحديث عن القوة النارية لساحة المعركة الروسية الأوكرانية. أولاً وقبل كل شيء، بعد فشل خطة غارة البرق زائد عمق كبير يتخللها، بدأ الجيش الروسي في تعديل التكتيكات، وبدأ في استخدام المدفعية لفتح الطريق، القتال بثبات، مما أدى إلى عكس الوضع على خط الجبهة الأوكرانية. احتل الجيش الروسي مؤخراً ميزة معينة في منطقة دونباس. في منطقة دونباس الحالية، غير الجيش الروسي أسلوب القتال السابق استخدام المدفعية كدعامة أساسية بدلاً من الدبابات والمتداخلة السريعة، مهاجمة بصاروخ أولاً قبل دخول المشاة أي ساحة المعركة. وخصت قوات الخطوط الأمامية الروسية، كما وزعت عدداً كبيراً من الطائرات غير المأهولة، ولعبت دوراً كبيراً في القصف الدقيق للمدفعية الروسية. ولم تعد ميزة الجيش الروسي في عدد المدفعية زينة. قبل اندلاع الصراع الروسي الأوكراني، ويبلغ العدد الإجمالي للمدفعية وقاذفات الصواريخ من العيار الكبير في الجيش الروسي ما يقرب من 6,000 قطعة مدفعية. وفي الوقت الحالي، وفقاً للتقييم، تم وضع حوالي 4700 قطعة مدفعية من مختلف الأنواع في ساحة المعركة الأوكرانية. الرغم من أن مدفعية الجر الموضوعة في الجيش الروسي لديها ضعف في تكرار إطلاق النار وسرعة النقل البطيئة، إلا أن الكمية كبيرة من يستطيع تحملها بعد جولة من المواجهة. ومع ذلك، فإن مزايا الجيش الروسي مؤقتة فقط. فقد وصلت مدفعية الناتو الحالية الموردة إلى أوكرانيا على التوالي إلى ساحة المعركة، ومدى هذه المدفعية أعلى بشكل أساسي من نطاق المدفعية التي يستخدمها الجيش الروسي حالياً. على سبيل المثال، تم تشغيل المدفع المسحوب FH-70 عيار 155 ملم الذي قدمته إيطاليا، وتم تطويره بشكل مشترك من قبل المملكة المتحدة وألمانيا وإيطاليا، وقد تم تجهيزها لجيش الدول الثلاث منذ عام 1987، متميزة بمعدل إطلاق نار مرتفع ومجهزة بجهاز دفع إضافي، وهو مناسب للمناورة عن قرب والانتشار السريع. كما تم نشر مدافع هاوتزر ذاتية الدفع قيصر عيار 155 ملم المقدمة من فرنسا في ساحة معركة الروسية الأوكرانية. وتعتزم هولندا تزويد أوكرانيا بمدافع هاوتزر ذاتية الدفع BZH-200. وتعتزم بلجيكا توفير مدافع هاوتزر ذاتية الدفع 109A4 الأمريكية الصنع. على الرغم من اختلاف النماذج، إلا أن مدفعية دول الناتو هذه تستخدم بشكل موحد عيار 155 ملم. لا داعي للقلق بشأن توريد قذائف المدفعية. والمشكلة الوحيدة هي المدفعية الصاروخية بعيدة المدى تورنادو، المدى العسكري الروسي البالغ 90 كيلومتراً، وهذا يحتاج إلى الحديث عن النقطة الثانية. تخطط الولايات المتحدة لدعم أوكران بصواريخ هيماس بعيدة المدى. على الرغم من أن أوكرانيا قد ذكرت من قبل أنه تريد من الولايات المتحدة أن تساعده مع هيماس، ولكن في ذلك الوقت كان بايدن خائفاً من أن تستخدم أوكرانيا هيماس لمهاجمة البر الرئيسي الروسي. إلا أن هذا الأمر كان كبيراً وفلم يتم توفيره. بعد عيوب وضع حرب دونباس، الولايات المتحدة ليست بخيلة، وأعربت على الفور عن استعدادها لدعم أوكران بهيماس. نقلت صحيفة نيويورك تايمز عن مصدر في البيت الأبيض قوله إن إدارة بايدن قررت تزويد أوكرانيا بنظام قاذفة صواريخ هيماس متعددة الصفرانات لمساعدة أوكرانيا على تحسين القوة النارية القمعية ضد الجيش الروسي. قبل ذلك، زودت الولايات المتحدة أوكرانيا بحوالي 100 مدافع هاوتزر M777 مسحوبة، ولكن الآن يبدو أن التأثير غير مرض. والسبب الرئيسي هو أن مدافع الهاوتزر M777 قدرتها قمع غير كافية، والمدى ليس طويلا جدا، ولأن مناورة M777 ليست جيدة، فمن السهل جدا على الجيش الروسي الرد عليها، وليس لديها ميزة في معركة المدفعية الشرسة. لذلك لا يمكن لهذه المدفعية منع الجيش الروسي من شن هجوم شرس. ونظام المدفعية الصاروخية طويلة المدى للجيش الأمريكي يشمل حاليا نوعين. أحدهما هو نظام قاذفة الصواريخ المتعددة M270، ومجهزة بقاذفة صواريخ عيار 227 ملم 12 أنبوبا مع هيكل المدرعة برادلي. والآخر هو نظام قاذفة الصواريخ عالية المناورة من هيماس، مجهزة بقاذفة صواريخ عيار 227 ملم 6 أنبوبا علي المركبات العالية المناورة ذات العجلات. وقاذفات الصواريخ المجهزة بM270 وهيماس هي نفسها، ولكن هناك فرق في الكمية. تتميز قاذفة الصواريخ بعيدة المدى أمريكية الصنع بمدى بعيد وطاقة عالية. وإذا أخذنا هيماس كمثال، فإن المعلمات الأساسية لنظام قاذفة الصواريخ هيماس متعددة الصبطانات M142 يبلغ طولها 6.9 مترا وارتفاعها 2.8 مترا. استخدام شاسية شاحنة FMTT تبلغ الحمولة 5 أطنان.
والوزن الإجمالي للمعركة 10 أطنان، ومنطقة التغطية أكثر من 1.2 كيلومتر مربع. يمكن أن يتجاوز مدى الصواريخ الموجهة الجديدة 100 كيلومتر. إذا تم إطلاق الصواريخ التكتيكية يمكن للمدى تصل إلى 300 كيلومتر. إذا حصل الجيش الأوكراني على قاذفات الصواريخ المتقدمة هذه، فيمكنه شن هجوم مفاجئ خارج المدى الفعال للمدفعية الروسية، وسيكون من الصعب على جميع أنواع الأهداف المهمة للجيش الروسي الهروب من الهجوم. فيما يتعلق بالذخيرة، ستوفر الولايات المتحدة أولاً صواريخ تحديد للمواقع الساتلية M31 ليستخدمها هيماس، ويبلغ مدى هذا الصاروخ 70 كيلومتراً، وهو ما يتجاوز مدى معظم المدفعية الروسية، ويمكن أن يصل مداه الممتد إلى 150 كيلومتراً. والرأس الحربي للصاروخ قوي للغاية، تعادل قنبلة موجهة بدقة 500 رطل يتم إسقاطها جواً، وسيتم تضمين نسخة هيماس المجنزرة من أيمي لوركس M270 في حزمة المساعدة العسكرية الأمريكية المقبلة لأوكرانيا التي سيتم الإعلان عنها في الأسبوع المقبل. بالإضافة إلى الولايات المتحدة، سلمت بولندا أيضاً 18 مدافع هاوتزر ذاتية الدفع من طراز كليبو إلى أوكرانيا. ونقلت الإذاعة العامة البولندية عن مصادر حكومية قولها في يوم 29 الشهر السابق أن بولندا سلمت 18 مدافع هاوتزر ذاتية الدفع من طراز كليبو إلى أوكرانيا. وكذلك تم تدريب حوالي 100 مدفعي أوكراني على تشغيل مدافعي الهاوتزر هذه. المدفعية ذاتية الدفع كليبو عبارة عن مجموعة من المنتجات من 4 مؤسسات كبيرة. مدفعية رينميتال الألمانية عيار 52 عيار 155 ملم، وبرج المدفعية البريطاني وأنظمة BAES 90 ذاتية الدفع. شركة هانو تكنولوجيا كي 9 المدفعية ذاتية الدفع الكورية الجنوبية. الشاسية مصنوعة من قبل HSW البولندي. تعتمد المدفعية أقصى سرعة للطريق تبلغ 60 كيلومترا في الساعة، ويبلغ الحد الأقصى للسفر على الطريق 650 كيلومترا، وحمولتها 45 طناً. بيمكن لمدافعي الهاوتزر ذاتية الدفع كلبو إطلاق جميع ذخيرة الناتو القياسية عيار 155 ملم وذخائر مختلفة ذات مدى طويل. أقصى مدى فعال للذخيرة التقليدية هو 41.5 كيلومترا. وإذا تم شراء ذخيرة ذكية بعيدة المدى، فإن الحد الأقصى لمدى كليبو سيتجاوز 70 كيلومترا. بالإضافة إلى القوة النارية، فإن درع كليبو جيد أيضاً. برجه وهيكله عبارة عن هياكل ملحومة من الصلب مدرعة بالكامل. يبلغ الحد الأقصى لسمك الدرع 19 ملم. يمكن أن تصمد أمام قذائف خارقة للدروع عيار 14.5 ملم تطلق على مسافة 100 متر وتضرب بزاوية 30 درجة. احتمالية مقاومة شظايا 152 ملم شديدة الانفجار تنفجر على مسافة 10 أمتار هي. ومن أجل الدفاع ضد الأسلحة الهجومية التي أصبحت تحظى بشعبية متزايدة في السنوات الأخيرة، تم تعزيز الدروع الموجودة في الجزء العلوي من برج كليبو بشكل خاص. وبشكل عام، في ساحة المعركة الحالية بين روسيا وأوكرانيا، يمكن للقوة النارية الثقيلة فقط أن تحدد النصر أو الهزيمة. على الرغم من أن روسيا قد حققت نصراً بسيطاً في دونباس بفضل ميزتها الكمية، إلا أن هذا مؤقت عندما يصل دعم الهيماس الأمريكي. سيختفي تفوق الجيش الروسي في دونباس. ما رأيكم يا أصدقاء في هذا؟ مرحباً بكم في ترك تعليق أسفل الفيديو. أراك في العدد التالي.